الحمد لله على الانتصار ديال اليوم. الحمد لله على الانتصار ديال اليوم. كنبغي نشكر الجماهير المغربيه اللي حضرت اليوم بكثافه. هادشي ما غريبش على الجماهير المغربيه. انتصار كان خاصنا ضروري اننا ننتصروا من بعد اقصاء في الكام. الحمد لله انتصار مهم اللي خلينا نخدموا الاستحقاقات المقبله ان شاء الله اللي جاي. Alhamdulillah, we won the game today. I think it was a good game. We played good football. Only maybe we had to score some more goals. So, but the most important thing is we win the game. زوينه. كنبغيو نشكروا الجماهير المغربيه اللي حضرات اليوم ونتمنوا ان شاء الله اننا نفرحوا في اقرب وقت ان شاء الله. Ouais, c'était un bon match. Je pense qu'on a contrôlé le match, on a eu beaucoup d'occasions. C'est dommage qu'on marque pas plus de buts, mais dans l'ensemble, voilà, je pense qu'on a été conquérants.